أريد أن أعلمك حرفة يا بني. لا يا أبتي، فقد شاهدت ذات مرة في الغابة ضبعا لا يقوى على الصيد، ورأيت فهدا هجم على فريسة فافترسها وأكل منها حتى شبع، وترك الباقي، فزحف إليها الضبع فأكل. وأرى يا أبتي أن رزقي يأتيني من غير تعب. انظر يا بني، هل تريد أن تعيش كالفهود تحصل رزقها بأيديها، أم تريد أن تكون مثل هذه الضباع التي تأكل ما يزيد عن حاجة الفهود؟ بل أريد أن أكون مثل الفهود. ولكن يا أبتي، ألا ترى الطير تأخذ طعامها من دون أن تزرع وتحصد؟ هذا صحيح يا بني، ولكن هل ترى الطيور تجلس في أعشاشها فيأتيها رزقها؟ لا. ألا ترى أنها ما إن تظهر تباشير الصباح حتى تنطلق في كل اتجاه باحثة عن رزقها؟ يا بني، اعمل، فمن جد وجد، ومن زرع حصد.